في اخر مقطع من UHC run. اما ها كيف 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 والله هاك والله هاك والله هاك العم please هو هكذا جلت خويه. اوه يقلع من الالتفاف. في ناس في ناس اسحب عليه، خليهم يطقون ال hack، خليهم يطقون ال hack. بس بس لا تموت لا تموت لا تموت لا تموت، راح في الماي راح. سيفه نار انت، سيفه نار. خل الماي خله. طيب سلم سلم انت. طب عليك كفو كفو كفو. يلا ريان. ها معكم، شو كنت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اي علقت انا. الظاهر بعلق زي سلوم. لا زيك انا معلق. الو السلام عليكم، UHC run مع ريفلكس وسلوم. اهلين. طيب ال biome حقنا خرافي. خلني اشيك بس على الصوت عشان ما اصوات بعيدة. okay flower ذا المكان كله زي flower power. يوه الزبدة انا راح اجيب لكم قص سكر. لكن ما كانت زينة ها؟ كانت عجيبة. يعني حظ يطلع خايس. حظنا حدث ولا حرج. الزبدة انا جمعت قزاز، okay عشان ال battle يعني مضبط وضعي من الحين. حلو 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 استاذ سلوم. قصب سكر معي. هذا تفاح بعد. ما ادري ليش حركتي بالماوس غبية. المهم شو اخباركم؟ والله طيبين الحمد لله بخير. شو الاخبار؟ شو اليوم؟ طيبين الحمد لله. اخ انا بجمع لي food. الزبدة يقولون افترقوا افضل حل. ايه هذا اللي نسويه. okay شو ندخل نفس هذا ونجيب ام العيد. طيب انا خلاص معي 9 apples، بروح ببعد عنكم. اوه كويس، يعني كل واحد 3. انا معي 5. انا اخذتها لي، لا حول. okay ابشر. قول هذا يا شيخ بالانانية. ايش ابوي؟ اناني اناني لا حول. لا ازعلك ترى ما اخذها منك بعد من الشجرة. قاعد امشي واخذ منك. الله اكبر الله اكبر. اني قاعد اجيب string. رجع ال copyright. رجع ال copyright. ايش دخل ال copyright؟ تعذب من ال copyright، تعذب من ال copyright. لا تقول بس ما في احد عشان ما اكل تبن. انت قلتها خلاص تاكل تبن. لا انا صوتي مو بجذاب مثلك. اي صح. صوتها صادق. صاز انا صاز. المهم اني لعبت game امس الظاهر في نفس ال server solo، okay؟ اقسم بالله حصلت diamond. نفسك درجة لعبت امس لدرجة انه okay ما منها فايدة diamond خلاص. سويت آلة تطوير، سويت tools كلها، سويت دروع كاملة. والله العظيم بدون مبالغة ان ال diamond يكفي شخصين و full فهمت، شخصين وزيادة. بالضبط نفسي. خسرت ال game. وانا بعد خسرت ال game. والله شيء يقهر. يلا خلونا الحين كل واحد يروح يشوف له كهف. والله واللي يلقى ال Nether نروح بعدها نجتمع عنده احسن. ايه okay. طيب انا جمعت اكل ما فيه الكفاية مرة، خليني اجمع زيادة. طيب تفاحات تكفي يا اخي. ما صار يطلع golden apple ليه؟ مرة نادر يا اخي، ترى ذيك مرة حظ. ايه زبدة انا اخذت وقت كثير عشان ذا. في double runner تحس انها مبالغ فيها مرة، تكسر الشجرة تطلع لك 3 حبات شو اسمه ذا golden apple. ايه اما والله وتذبح مدري وفيه وش كوارتز تكسره تلقى مشروبات potion ات. انا اذكر واحد علق عندي نفس التعليق هذا انه اذا كسرت يطلع لك، انا شفتها والله وقلت وش ذا؟ والله مبالغ مرة ايه. بس عادي نجربه ليش لا؟ اذا ما عجبنا اوه النزله، هاي النزله وهي كبداية بهالمعلومات مرة شيء غبي. في كيف؟ على طول باخذ مويه. يجي صوت ثاني. شيء طلع صوت. طلع للي ملخم ما يدري ايش السالفة، ريفلكس نزل مقطع كذا ما في احد وبلع عليه copyright، ليه ما ادري. يعني copyright امسح الصوت كله، يعني المشكلة ما حط صوت. ايه ما حط الصوت نفسه، بس هو قاعد يغنيها كذا. عشان صوتي رهيب. والله ايه عشان صوته رهيب، هذا اللي قاعدين نقوله. واضحة واضحة. طيب انا نزلت كهف الان، يا رب انه زين. لقيت انا gold بس حبتين. What؟ Okay. جنبي واحد اخضر يا حول. okay الاخضر تيمين level بس. فوق. باقي 22 اوه شخص. skeleton skeleton. ثمان تيمات. shit. روح من يا هنا. عيال شوف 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 ال tab، تلاحظون بس البرتقالي لحاله ايه. والازرق واثنين. اثنين والمدري مين إيه. اثنين. يمكن ناس دخلوا معهم ثم طلعوا. ايه. تضبطوا في ال armor كيف؟ كلكم؟ يا عيال الاخضر كفر، قدامي مأفك. الاخضر قدامي مأفك. راح ادخل كهفه كسر انا في وياخذ الكهف اشياء حقه. عشان ما يمديه ياخذ شيء، هو يصير خلص عنده. ينزل يقول وش ذا، وش ذا الكهف النحس. لا والله مو مأفك، اصبر، الا مأفك ما يمشي. الكهف اللي عنده ابو كلب الزبده. okay. والله الكهف أوه، لا كذا بس على الاطراف فيه gold، يعني شكله ان شاء الله كويس. ابغى الحظ اللي جاني في ذاك ال game، والله ابغاه. هي يا مرة شيخ واحدة اعيشكم ملك، اعيشكم ثلاثتكم. بس. هي مرة واحدة بس في العمر. ليتها جت على وقت كويس. لقيت هو diamond. كل شيء ما يكمل ترى، بيضبط ال diamond أوه، لكن هذا ما يجيك ال Nether؟ موشنات. شوف هذا ال Nether؟ روح Nether ما يجيك كذا. لا مو بال Nether، لا مو بال Nether. what والله خرشني. كهف ابو كلب. نجمع شوية شماع عشان تشوفون. يا الله وش ذا؟ لا من جد. ما صاغت والله ما اوه لقيت ال Nether يا عيال. اكبر. انت عاد إيه. ادخل لحالك. تجوني ولا اجيكم؟ تجون؟ انا أجيكم. اقول حلو تجون اجيكم. ادخل لحالك. okay. ديك ولا ما يمدي؟ بس ايه تدرع تدرع قوي. تبوني اموت. بس عاد انت وسباك. مات. طيب وقف، ابي مويه لازم. وهو هذه المشكلة diamond. ما فيه. بس انا لقيت حبة diamond بس. شهر. انت بس حبة diamond؟ حبتين يعني بس بلوكة واحدة يعني. والله مو طيب. مؤفق قاعد يمشي السبك. ثواني. عطني كل ال diamond حقك، عطني اياه. نزله هنا، نزله. سلم نفسك انت محاصر. طيب لقيت ست حبات diamond بس. هذا صار مو مؤفق بس ال mining عنده بطيء مسكين. okay. نرقى فوق. كهف ابو كلب يا عيال، والله حظي في كوب ابو كلب. الله يستر. لا الله اكبر دخلنا ال cave يا عيال. ما لقيت diamond ريان للحين. لقيت ست حبات بس. أنا معي المشكلة ما معي 14. bow، هذه المشكلة ولا مويه يعبن. أوه، اي لا لا اطلع اطلع ذكرتني. اطلع ريفلكس اطلع اطلع. لازم ذكرتني اطلع اجيب مويه bow. بعدين. يا ليل. حد يبي bow ولا؟ انا عندي bow. كم معي سهم انا؟ بس اثنين. واحد الحين بعد. holy shit. طيب ايش كنت بسوي انا؟ okay. طيب ناكل هذا. واحد مات بالزومبي. كم 200 block فرق بينكم او 150 صح؟ طيب ابي مويه. 300 بيني وبين ريفلكس. 300 إيه. مويه okay. اخذت، يلا بسم الله. كهف الله اكبر تكفون diamond. وش ذا؟ ما في، ابي بس شو اسمه ذا يا اخي. وش مويه؟ لا ابغى خروف. معي حق ال bow، عندك معي موجود. ابغى خيط انا. معي يا اخوي. عشان طيب وين؟ تعال لمي. بعيد عني. مشوار انا ما ابي اضيع ال cave حقي اللي فيه ذا. وين اصل ال cave؟ هذا هو شوي وتضيع عشان What? فيه وش ال Nether. الزومبي؟ هذا انت؟ لا فيه اسم والله حولي. إيه، انا مو محصل شيء ابد ابد. ايش ذا الخياس؟ طيب انتم جمعوا لي عاد diamond. انا اجمع لنفسي عشان اجمع لك. ما معي الا ست حبات بس. الله يعيني والله شكلي بنكب فيها ذي. يمديك يا ريفكس، لو حصلنا بوشنات ترى بيكون الفوز على يدك يعني. يا رجال بدون إيه، الله بوشنات. يستر. اهم شيء تروح جامده. اي تروح ولا ذا بوشنات. لقيت ال netherrack كذا في chest و flame هذا 1. هي. اوه كتاب flame 1. حلو. كفو bow flame. ايه دروشه. ايوه لقيت هنا. اهم شيء هذولي هنا. يسمونها ال blaze rod. ايه اهم شيء جبت اثنتين بالله عشان نجيب string. دخلت في spawn. لا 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 لا. وش ذا ال spawn؟ دخلت لقيت اربعة مرسبنين. ايش صار؟ معك طيب؟ مويه؟ ايه معي مويه بس خاف انك يا ابوي بنطق طق مو صاحي عندهم. okay عرفت. انا لقيت gold. اي تعال اطلع لي. اطلع لي. وش؟ وي انا تي. okay. يا اخي والله نكبه هنا، نشوف في شيء هنا. او diamond زياده. تكفى اكثر من حبه، اكثر من حبتين تكفى. هذا مسكر. okay اكثر من ثلاث حبات. يلا خلني بس اسوي golden apple عشان تين. في gold هنا سحبت عليه. والله gold وايد، بس مو واحدة. وايد. يلا كفي. لقيت واحدة الحين. إيه لا، apple بس معي apple. احد معه obsidian بس؟ يا الله يستر، الله يستر. لا لا، جمع يا سلوم، جمع اللي تقدر. جمعت واحد بس خلاص هذا. لا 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 لا، اتوب اتوب اتوب، بطلع بطلع بطلع، خلاص بطلع بطلع بطلع. والله بطلع. دمج خلاص، حط مويه حط مويه. حط مويه. حطيت مويه، حطيت. ريفلكس، لا تموت. هذا قلوب، ما انتبه. يمديني افقع يا ابوي، وش ذا؟ بيزودك واجد هاي، بيزودك اربع قلوب. نعم بليسهم زحمة. انحشت؟ ايه انحشت انا، طلعت من عندهم. كفو. مرة نكبه، 10 تحت كذا فهمت؟ ذبحت واحد طلع لي تو، ذبحته نزلت منه ذي قهر، ودي اروح اخذها. ريفلكس لا تموت، ترى معنا diamond واجد، انا معي diamond واجد، مو واجد بس. okay معي. انا ابغى ندخل على ناس يكونون اكثر من شخصين، اكثر من ثلاث اشخاص. هذه المشكلة جالس اذبح فهمت، بس ال spawn ابي اكسره. شلون اروح لل respawn اكسره الحين؟ يلا يا ليل dead end. والله لحسة. خلنا نحط لنا هنا مكان للنحشة. الزبدة انا chestplate وسروال diamond، ومعي سيف diamond، ومعي 3 diamond. ايه بالله بقى عشان ذا. انت بس تلقى obsidian. اوه يطقون. جيب حبة زيادة طيب يا سلوم. ما لقيت. يا عيال في blaze rod تحت، بس اخاف انك والله اشوفها طايحة تحت. طيب حاول تروح لها sneaky peeky. طيب لا تروح لا تروح لا تروح، ولا اقول لك رح رح رح، قلوبك كويسة. قلوبي كويسة والله، انا اكبر قلوبي مو كويسة. okay هذا واحدة، لقيت واحدة ريان. لا يا شيخ كويس، شيلها وانا بشيل واحدة الحين. يعني الحين معك ثنتين وانا معي واحدة. okay بقى لنا واحدة. يا ليل خلاص انا بجيب الثالث، انا بجيب الرابع. لا ريفلكس خلاص خلاص انا بجيب الرابع خلاص. الرابع عندي. طيب احد يجي عندي عشان يساعدني. لا لا انت اسمع، انت حاول انك تبقى لين deathmatch بدون بكذا فهمت؟ ما معي gold. انا بعطيك golden apple اذا جد deathmatch. والله انت خليك مكانك، خليك مكانك، ازبن قصها، سوي اي شيء. لا انا اصلا ما صورت، ما بديت التصوير. اما okay والله بس يا اخي والله قهر، في blaze rod تحت ودي اخذها، طايحة ثنتين. لا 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 تاخذ، لا تاخذ، خلاص خلاص شو نسوي عاد؟ تعالوا طيب انتم. ليش نجيك احنا بكهوف؟ هذا ال Nether، هذا ال Nether لقيته. اذا قريب منك. خلني بجمع ال gold بس. وين رحت انا؟ لابس. وانا ضيعت. okay. هنا هنا. okay خلاص بدخل Nether بجيب blaze، ما عليك. انتوا انا كون مكاني تدري كم رسبنين؟ 6 جنب بعض يعني ابليسهم. انا معي bow، معي كل شيء خلاص. ولا وش اسمه بعد، غير انهم 6 مرسبنين، وش اسمه ذا؟ Spawn تحت على طول. Spawner. ايه فيطلعون كل شوي، عشان كذا انكبت انا، ما مداني مرة. انا طلعت المهم بحاول اجيب fire aspect سيف. شو اسمه كتاب. حلو كفو والله كفو. اجل انا باخذ ال flame، اجل او خذ الريفلكس. لا خذ انت، انا مدمج مرة. ترى اذا جيت تطورون يطلع لكم. ما يطلع power اكثر شيء. لا اقصد بس عشان اتاكد سلومني، عشان اتاكد ما ننكب. كم معك obsidian؟ 3؟ خلاص خلاص انا بسوي ذا تطوير. جيب هذا الشيء نحطه كذا، جلد نحطه كذا. لا صح اوراق. مرة كان ال Nether ذا مرة خايس. Your channel was edited. ايش صار؟ طيب نرمي هذه الاشياء هنا. تبون جلد ولا معي جلد؟ معي كل شيء خلاص، انا اضبط. ضبطنا. خلاص سويت تطوير. باقي اطور ولا ما احتاج؟ 5 دقائق. طور احسن لك الحين. و battle XP بعد. مشكلة حتى انا ما لقيت diamond اصلا، ما لقيت بس الاشياء ذي الخايسة. طور سيف. Sharpness none. Okay sharpness. طور كتاب. Sharpness. ونطور كتاب ثاني. حلو حلو سلوم. Efficiency ما ينفع. طور chestplate. بالي كهف، انا ابغى diamond زياده. انت full armor يا سلوم ولا بس ال chest والسروال؟ كان في واحد داخل. Full armor، لا، chest وسروال. الزبدة يطلع لي تطوير كذا على طول، protection 2. حلو، ثلاث ليفلات، يا سلام والله حلو. مشكلة معي اغراض كثير، ما ادري ايش اسوي الحين. رم عندك 5 دقائق قبل. الواحد يلقى gravel بالله جمعه يا شباب، نحتاج ال bow، نحتاج اسهم قصدي. اوه كفو، لقيت ravine في gold واجد. خرفان كفو يبغى. لا حبة gold هنا بس. يلا اهم شيء المجموعة الثانية فيه. حلو، انا مظبطكم بال gold يا حبيبي. معي 5 golden apple. كفو. في واحد انا معي داخل 4. ال cave. حلو. كم باقي وقت الحين؟ باقي 4 4 دقايق. دقايق. Okay. ندمج. اول شيء نطور ال bow، ما طورناه. واحد هنا ولا ذي دجاجة؟ Okay دجاجة. ندمج ال bow. في الكهوف الخايسة. كهوف كلها dead end. بالي level شوي. والله ايش فينا ساكتين إنه كذا؟ مرة انا حالتي منتهية تطوير. يعني. ايش اللي منتهي يا ابوي؟ ترى وضعنا في السليم الحين. يعني معي 6 حبات عيال. Gold، ودي القى ذا gold ثاني. هلا. لقيت في السطح مرة platform، okay؟ ايه. لقيت بركة diamond وجنبها مويه، جنبها قصدي لافا. على السطح كذا على طول. لا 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 يا shit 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 shit. اما قلب نص. ليش تطلع؟ ما طلعت انا يا ابوي. دخلت cave طلع فيه مليان شو اسمه skeleton. افكع بس افكع. خلاص سكرت. في حبة gold هنا والله ما اخليها. والله انا ابغى diamond، ما في. يبغالي بس. جهر. برا ذا بقي بس بيتهم حبة. مقصوص. بيتهم ذولي مقصوص مساكين. ورا بيوتهم مقصوص، ذي القرية المقصوصة. والله قريتهم chunk فيها غبي. الزبدة انا وضعك Okay، أنا السليم، كنت قرية. لكن باقي يبغالي diamond شوي. انا يبغالي diamond بعد. والله وضعنا في السليم من ناحية التطوير وكل الحمد شيء. لله. يعني يمدينا نجيب كتب من هذه القرية، وفي كتب ولا؟ ايه، جمع، نبغى كتب عشان شو اسمه، عشان نطور. لا، ما في كتب في ذي في القرية. تطويرات كثيرة. قاعد ادور كتب في ذي القرية بس مو لاقي. ما في ذي القرية كتب. مضيعة وقت ذي القرية، حسبي الله عليها. كم معك nether يا ريفلكس؟ Blaze قصدي. معي لا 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 لا. Blaze ولا واحدة، معي 24 netherrack ذي مدري ايش. Blaze ولا واحدة؟ ايه. معك ثنتين سلوم ولا كم واحدة؟ اصبر، ولا واحدة بس تحتي spawner. انت إيه، ولا هذه تدمج، ها؟ المشكلة يا اخي، كان ال spawner مرة عندي. الله gold. انزلهم واخذ ذا. والله صراحة ترى في دقيقة ونص، لا تدمج فيها، إذا تقدر تاخذ ثنتين في دقيقة ونص. اصبر. والله ودي اطور، اول ما ترسم يسلوم حط التطوير على طول، لا يطب علينا احد. انا مين يقدر يسوي لي دروع طيب diamond اللي معاه diamond؟ كم معك أنا diamond؟ ما معي شيء انا مرة. مرة معي مرة. أنا حبتين معي بس. حبتين حلو، انا معي 5 حبات. كم أنا معك ما يسلوم؟ لقيت مرة، ما ادري ليه. انت ترى خذ وقتك هذا ترى. ايه ال nether وما لقيت اصلا، ليه، وينه؟ كان خايس. دمجتك على الفاضي، ليتك ما خشيته. جالس اعطي ال skeleton نظام ال peek. اطلع اطلق. ايه يا رب يموتك. خل ال peek لا، لا، يخدعك، خل لا، ال peek نكبت. يخدعك. نكبت. ايوه ما تسلم. عيال لا تخشون nether خلاص. ما جبت انا ولا blaze. لا تجيبون خلاص، لا تجيبون. اكل golden ولا اخش عليهم بس، لان ما بقى الا 40 ثانية، لازم اكل golden ولا اخش عليهم. طيب. الله كيفك طبعا. Diamond وقفوا تكفون. مين ما معه blaze؟ لازم blaze. blaze اصلا عشان تطوير. لا لا لا، خذ diamond. شو اللي لازم blaze عشان تطوير؟ خذ عندنا diamond. تطوير. اي خذها خلاص. كم حبة diamond اخذتها؟ ما ادري، لقيت بس ثنتين جنب بعض. اربع في واحد حبات. جبت قدامي هناك جبت يبيع. ثلاثة blaze. كفو. okay. 11 ثانية وقدامي diamond هنا، ان شاء الله اخذه كله. بسرعة بسرعة. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم سكنهم وسكنهم يا رب. chest فوق. okay ما عندي خلاص. آه. دقيقة واحدة ثانية. كتب كتب، كفو، خذيت ان كتب. شاء الله. كفو. اخذت 10 حبة diamond بس. حط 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 امسك. تطوير ها. امسك امسك، تعال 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 تعال، تعال في المنطقة ذي. اعطوني دروع، اعطوني تعالوا. دروع. طيب هنا، تعالوا هنا، منطقة مفتوحة هنا. يلا يلا، لا قاعد تروح. okay خلاص. هذا تطوير. ايش بعد؟ هذه اللي مع anvil. ال diamond زايد يعطيني. حط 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 هذا يا سلوم، ها حط واعطوني lapis بالله، lapis. ها lapis lapis، هذا blaze، امسكوا blaze، iron. لا تسوها، سوي الآلة، سوي الآلة يا سلوم بالله تقدر. انا بطور كتب. اعطي شوية lapis. شلون اسويها ذي stand؟ امسك امسك lapis. امسك امسك، ما أعرف. ثلاثة stone. ثلاثة stone، طيب. خذني ثلاثة دراك stone وفوق هذه الحبة. اصبر، ثلاثة stone، ثلاثة stone، شلون؟ ما ضبطت. ثلاثة stone يا سلوم تحت. ثلاثة cobble وفوقها stone. ال lapis. okay. هذا كتاب flame. واحدة بس. إيه. هذه stand. معي bottles، معي bottles، معي bottles. والله كان معي، وين راحت؟ okay خلاص، هذا crafting. زبدة، انتبهوا لا يجي احد. راح حاسب يجي احد الحين. راح هذا protection كفو. طيب في احد يقدر يسوي لي معي diamond زيادة، يسوي لي ذا؟ انا لا، ما معي الا حبة، امسك هذه حبة. إيه، سويت لي سيف. اول شيء حبة، وش أعطني. نحط؟ ال netherite صح؟ حبة. حط ال netherite إيه. امسك امسك. راقب لكم. sharpness 1. زبدة، امسكوا امسكوا، هذا bow، sharpness رميته. صح، ما طورت ال power حقي. Flame بالله يا ريفلكس عطني اياه. حطيتها على ال bow، معي power 1 و flame 2. okay. Flame 2، اوه. ترى ال border عندنا، ها؟ ما عليك ما عليك. problemo no problemo my friend. لا، السيف ذا يصير. ريان ريان، عطني power 1 ولا تبغاه؟ انا سويت power 2 حقي. طيب okay. تبغى اسوي لك مدير، اسوي لك bow تبغاه؟ لا لا، معي bow، معي bow، power 2 بعد. خلاص okay. الزبدة، خذ خذ ال stand هذه، خذ الاشياء اللي فيها. ريان. طيب حط ريان. حط حط هذا. ريان. نعم. يمديك تطور ريفلكس. هذا؟ امسك امسك. معي انا واحدة ثانية. طور لي ذا sharpness 1. اعطيك اياه. بجمع food بجيكم، ها. خلاص، السيف الحين sharpness 2. تعال معي food، تعال معي food، معي food كثير انا. خلاص. امشي. خلاص، جيت جيت. يا عيال جت string، كل واحد ياخذ واحد يا عيال، كل واحد ياخذ واحد، يلا. خله two، خله two، ما معكم. ما آه. ينفع ما ينفع، اذكر انه ما ينفع. امسك امسك اللوب. معي ما ينفع. معي potion ات ثانية. حطوا امشي. زيادة. امشي. حط حط، يلا حطوا زيادة. خذ خذ اكل، خذ اكل. اول شيء ترى ال netherite ال netherite اول ال border شيء. ال border ورانا. اما اول شيء ال netherite. أيوة. شله شله. border border. border border، خلينا ننقل، خلينا ننقل. okay امشي. تقدم تقدم شوي، تقدم شوي. هنا هنا بس هنا. لا، قدام شوي، هنا هنا. ال netherite ال netherite يا سلوم، ذا المويه. امسك امسك. وال netherite. امسك امسك امسك، ضبط لي شيء، امسك. وين ال anvil؟ anvil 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 anvil. والله اني ملخ بعد. ال anvil حطوها يا عيال. لا. ال anvil مو معي، مو معي. مو معي انا. وين راحت؟ لا تكون نسيناها هناك، ما اخذناها. يمدينا نسوي واحدة ثانية، تبغون؟ هذه هذه. ما ادري. جبتها جبتها، كفو. خلنا نجيب الاشياء اللي ماني بيها. طيب ناخذ ذا، نطور protection. بسرعة potion ثاني، potion ثاني بسرعة. كتاب sharpness 1 مين يبيه؟ أنا ما احتاج انا. هاته هاته هاته، احتاجه. مشكلة رميت sharpness 1 قبل اي صح. شوي. عيال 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 عيال، اعطوني كل golden apple بسرعة، كلها كلها. هذه رفك عندي رفك بس. سلام، عطني. خذ خذ ال gold، خذ ال apple وخذ ال gold. كم معك؟ شو أعطوني اسمه؟ كل شيء كل شيء. كم معك level؟ كم معك level؟ ترى ال border. يا عيال border border ورانا. ما عليك ما عليك، يمدي يمدي. خلاص، خذ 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 string. امسك امسك امسك. أمسك، امسك. أمسك. كل واحد يمسك واحد، امسك امسك انت. امسك كل واحد، لا، ثلاثة golden apple ها. امسك سلوم. امسك، خذ خذ okay. ذا. okay، اخذت اخذت اخذت. معي الحين اثنين strength ومعي ثلاثة golden apple. يلا، ضدنا ثلاثة team بس، واثنين اثنين وواحد، فيمدينا ان شاء الله. ابغى كتاب يا عيال، sharpness ثاني. اعطيتك اياه انا. كتاب كتاب ثاني. ما حد معاه؟ لا، ما معي. معي بس ما معي لا احد معه level. معي 5. انا معي 6 level. امسك امسك امسك، بحط هذه وينها؟ ال anvil ال anvil حطها. ال anvil هذه. امسك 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 ريان، امسك وادمج ذا مع ذا. لا سلوم رفك سوا، انت 6 level. خذ في كتاب تحتك، في كتاب امسك. يا ليل ما جاني. ها بسرعة بسرعة. أيوة. صار مستوى. امسك امسك. طيب امسك، كم معك level الحين؟ 4 ما ادري عادي. امسك امسك واندمج مع ذا بسرعة بسرعة بسرعة، بيجي ال border. ما عندي اكثر. ايه 7. طيب دقيقة شيل ال anvil، شيل ال anvil. اعطي سيفي، اعطي سيفي. طيب اعطي سيفي. يا ترى هذا بيتي هنا. وينه؟ اوه في كلب، انتبه. شوف هنا هنا سلم. تعال هنا. okay وقف اجمع لك level، وقف. اعطيتني food اهم شيء بس، ولا خلاص معي. yep. عيال نقول نمشي نذبح لان لا يموتون قبل ما نذبحهم. ابى ودي احط سيفي sharpness 3 بس وامشي. sharpness 3 افضل بس. يلا كم باقي لك level؟ انا الحين 4. 4 والله بتطول. ما يمدي امشي بس. معنا strength يا عيال، ما يمدي. خلاص امشي. هم نشوفهم بس نشوف. وينهم؟ انا لا فوق يسار. هذا قدامنا ال team الكامل قدامنا. ال team كامل. اشربوا وش كل golden apple. ما معي اسهم يا عيال. ليل نطب عليهم اليسار ولا بوبو؟ انا flame جالس اعطيه بوبو بيحشرهم من ال border. ها جوني. اصبر ريفلكس. طقيت. اوه وش ذا سيفه مطور شكله. والله سيفه قوي. ايه والله يا سيفه قوي يا ريان، يا قلبي. ابغى اسهم عليهم بال bow، بس عليهم بال bow. ما معي 18 انا. انا معي 41. تبي نصها؟ اعطني نص. 26. نرجع نجمع bow. وش ذا اللي اعطاني؟ اعطيت. حلو بيحشرهم border، بيحشرهم border. ها جونا غصبا عليهم، غصبا عليهم جو. ترى سيوفهم قوية، انتبهوا. طقوا وارجعوا، طقوا وارجعوا، طقة واحدة وارجعوا. ريفلكس وراك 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 وراك. هذا بيموت، هذا بيموت وراك. طيب بموت انا. زوري شلت الاول، شلت الثاني، الثاني بيموت بيموت. هذا بيموت، هذا بيموت بعد. شلت الثاني، هذا حلو. الله شلت الثالث. كفو. باقي اثنين، باقي اثنين. خذ اغراضهم، خذ اغراضهم. والله اغراضهم ترى كانت قوية مرة. ها انا بدروع. اوه sharp 3 كان معهم. واحد يطلق علينا. خلاص easy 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 مدين عليهم. سيف sharp 3. وش طبيت انت؟ خلاص easy، مات. اما كفو كفو كفو. GG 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 يوك. يمديك تدب space تطير. اوه كفو. ايه GG يا والله يا ال game داسه فيه مرة. ال strength ساعدني ترى. بعدين انا اخر واحد. ريفكس ذبح اخر واحد. الثالث اللي كنت اخر team ذوليك الاخضر مساكين. ما معهم شيء. طبيت عليه سيف كان sharpness 3 وكان معي strength، خلاص راحت عليهم. طب وشلون ذول يا ابوي؟ تدري طقه واحدة نص قلوبي راح. انا طقه واحدة معي golden apple تنقص 3 قلوب اتوقع. ايه بلام sharpness 3 ترى، ودروح protection 2 ترى دروح. بس انا كان معي fire aspect وقروشت امهم. كل ذا وانا بال bow جالس ديك flame كل شوي احرقهم بال border، بال border حشرهم. صاروا غصب يجونا، ادف واحد يحاول يجي، ادف واحد يحاول يجي. وانا تدري اطق واحد في المويه وارجع، فهمت؟ يجي يتقدم لي اروح اطقه وارجع، عشان سيفه قوي كان الكلب. يا الله. GG GG والله game جامد. good game. يلا طيب يعطيكم العافية على المشاهدة، يوم خلفنا واسم زد وقناة شباب description وبس. يلا مع السلامة.